اهلا بكم اهلا بكم في البشير اهلا بكم اهلا بكم في البشير اهلا بكم في اهلا بكم في البشير أهلا بكم في البشير. اهلا وسهلا بكم بشير اهلا بكم في البشير اهلا بكم في البشير اهلا بكم في البشير شو اهلا بكم في البشير والآن مع قاهر الفيروسات ماخذ اللقاحات نجم الحلقات رئيس الرئاسات أحمد البشير. صوتك كلش عالي شوي على كيفك، ناس مرضى على كيفك شوي. قول هندني بالبداية قول. اهلا بكم، تقدرون تتابعون البرنامج كل جمعه الساعه 9 على قناه دي دبليو عربيه والساعه 10 على اليوتيوب، وتقدرون تواصلوني انا على مواقعنا الجوه هنا على الفيسبوك الانستغرام تويتر ويوتيوب وفايبر ننزعها خلاص هذا وانعدينا وتمرضنا وخلاص هذا خلصناهن كلهن. بالبداية أحب أشكر الناس اللي سألت علي واللي دعوا لي واللي قلقوا علي واللي دعوا علي أموت بالفيروس اللعين. أنا آسف والله، كانت أمنيتي أتفاعل ويا دعواتكم من كنت مريض، بس كان ما عندي مشاعر من وراء المرض. جيات واحد يطفى ما عنده أي مشاعر تصير. هسه من صحيت على زماني بلشت أقرأ قلقكم وخوفكم علي، وأشعر بالامتنان والعرفان لجهودكم المبذولة في هذا المجال، وكلكم على راسي وكل العشائر على راسي. بس هذا الست ما عاجبني بصراحة، ما حبيت هذا ها منو مسوي هذا الست؟ انت اختارته سيدي. زين ليش ما بي شمس؟ اريد شباك يطب من عنده شمس. احتاج شمس بهذا، اريد حبل اشر عليه هدوم هنا. ليش ما عندي حبل هنا اشر عليه هدوم؟ منو مختار هذا الست؟ منو؟ انت اختارته سيدي. ما اتذكره، ما بدلوه، ما حابه كلش، ما حابه كل ما ادري ايش بيه. انا مريض متنحس شويه ونفسيتي مو كلش. ليش ما عندي قلم انا ليش ما عندي قلم؟ مو عندك ايباد سيدي؟ وشنو يعني واذا عندي ايباد اريد قلم، اريد اشخبط على الميز. هولدر مال موبايل هنا ليش ما عندي؟ استعمل الايباد سيدي، كل شيء بالايباد موجود. اريد اشوف الاشعارات بالموبايل واريد اشوف الاشعارات بالايباد، اريد اشوف الاثنيناتين هنا. عندك ايباد سيدي وانت حر. لون الكرسي ما عاجبني، ما احسه يطلع احلى اذا نحاول وياه بعد. ما حبيت، ما اقعد، ما اريد اقدم الحلقه واني واقف. ليش كل حلقه واني قاعد اقدم الحلقه؟ هالمره ليش كل مره اني واقف وانتوا قاعدين؟ العفو، اني قاعد وانتوا واقفين. هالمره اني واقف وانتوا قاعدين، اقعدوا. اهلا. صار مو حلو، لا اقوم اوقف راح اقعد ارجع. ما حبيت. اريد كبه قلاب بدون دهن. احس محتاج كبه قلاب، انا احب اتعشى واقدم. وانا برنامج سياسي ساخر ما يجيبون بي كبه. اريد رارنجه. انا دواير رارنجه، اريد رارنجه. ليش ما عندي جرارات بهذا الميز؟ ليش ما بي جرارات؟ اريد اخلي الكبه بالجراره، ليش ما عندي جراره؟ انت ليش ما متزوج لي هسه علي؟ انت صار لك سنه هنا أنا واقف وانا ما متدخل بحياتك، ليش ما متزوج؟ شلون قاضيها؟ شلون مقضيها؟ ما سويت. لا ابد شلون مقضيها؟ سؤال منطقي. سؤال وجودي اثار الاستاذ نزار. اريد درنفيس. ليش ما حط لي درنفيس هنا أنا بالبرنامج؟ مو اريد افكك سؤال نزار، غير تحضر درنفيس. اريد درنفيس. الظاهر نزار اخذ بنصيحتنا اللي قدمنا له اياه الموسم الفات وطلع راسه منزل الضيوف وراح حطه ببروستاتهم. المشكله يعني نزار حبيبي سؤال شلون مقضيها ما اسال عنه العزب وبس. الوحيد اللي ما ينسى عن هذا السؤال هو اللي متزوج صار له شهر، ما عدا هذا كله حاره شلون تقضيها. هذا سؤال نزار. اني اتمكرن اسبوع هيك يسوون. بس دو انت سؤال منطقي. شلون مقضيها بدون مرة؟ ما تحبك خاطرك ولا تسوي لك اكيد ولا تكوي يعني انت ولا تكوي لك ملابسك. سؤال منطقي. فهمنا نزار غلط.
ولو باقين فاهمين غلط احسن، لانه سوى دور المراه تسوي اكل وتغسل ملابس، والرجال يحير بدونها لهاي الاسباب مو غيرهن. اهميه الزواج تفض يمنا زارب غساله وتطبيق مال دليفري. وانا متنحس اريد اعرف منو خلى دور المراه بالحياه تغسل هدوم وتسوي اكل. العشاء يا سيدي. كل العشائر على راسي، وانا الكبه مالتي اريد هنا بالمجر مالتي الماء موجود، ارجع اتمرض والله. مو من مصلحتك سيدي. انت ما لك علاقه، انت ابقى حاير شلون تقضيها، فهم ما متزوج. انا اريد اقضيها مريض. مو رجعوا الطريقه القديمه سيدي للفحص. تحب اراويك؟ جيب ايش عندك برتقال قشر. عينات المسحة الشرجية أكثر دقة من عينات الأنف أو الحنجرة. وهسه جاي تصدموني حتى اقول لكم لا انا مو مريض، يلا رجع لي الواهس خلي اشتغل وهاي واسوي حركات وعادي. لا عادي، انا اريد من هاي المسحه. واريد كبه وقلم ومجرات ودرنفيس، ما اخاف من ايش عندك برتقال قشر، ايش عندك رمان فرط، ايش عندك رقي شيف، ايش عندك خبز ثرد، ما عندي مشكله انا. كلنا نسوي قرار جمهوري، كلنا نسوي هاي المسحه هنا حتى ما حد يعرف ثاني. كل اللي موجودين هنا يسوون هاي المسحه. اقول لك الشاي اللي بيه سكر هم يعتبر مريض؟ لا تجاوب، سؤال سخيف ما المهم. تعبني المتحور والله هذا القلوب ليش مشتغل؟ طفيه، هذا ما اريد يشتغل بعد، زايد احسه. راوني ايش صاير ما صاير بالعراق باثناء ما ايش صار؟ مرحبا بكم. اليوم حلقتنا رياضية تخص وزير الشباب والرياضة عدنان درجال. رئيس الاتحاد يبدو أن عليه لغط كبير بالأيام الأخيرة، خصوصاً بعد تصريح وزارة الشباب والرياضة باتخاذ يوم 26 من كانون الثاني أو من تشرين الثاني هو يوماً للشباب بالعراق. يصادف صدفة هذا اليوم هو عيد ميلاد عدنان درجال. ليش صيح؟ أولاً الموسيقى ويا الخبر ليش حماسية؟ ثانيا ليش جاي الشوقينا حتى تقولين الخبر؟ ترى منشور على الفيسبوك كنا قرينا الدراما هاي على اليمن. ثالثا ليش عندها قلم وانا ما عندي قلم؟ ليش عندها قلم؟ رابع عدنان درجال انت تدور طشه؟ ترى حليم مو سياسي تتعلم من عنده. خامسا هاي الطلعه مالتك خلتني اشك بكل المناسبات الوطنيه والعالميه، خلاني من اشوف مناسبه اقوم ادور وراها، لان مو بعيد يطلع اليوم العالمي للعناق سوى واحد كان حاير شلون يقضيها. واليوم العالمي للبقوليات مسوي واحد محصول ريح. اما اليوم العالمي للمراحيض قمت اشك واحد قرأ تغريدات احمد عبد الساده وسواها. عدنان انت تدور طشه؟ ليش الصادف بالتحديد مع يوم عيد ميلادك؟ لا اساسا هو لم يتصادف مع عيد ميلادي، هي صارت انه الفتره مستمره. اما الاحتفاليه اللي صارت فهي بالعكس انه هاي راح يكون بها مجموعه من النشاطات ليس في هذا اليوم. مو الاعتراض على الاحتفاليه، اعتراض على هذا اليوم بالتحديد. لا اولا يمكن فهم خطا او نشر خطا، انا ما اعرف بالضبط الحقيقه لان ما نتابع الاخبار الاعلاميه او ما ينشر، ولكن موقع الوزاره اعتقد انه اكو خطا صار بالشسمه او أنا حقيقة ما أقدر أركز بالضبط هل هو كتب يوم الشباب الوطني راح يكون يوم 26؟ أي كتب يوم الشباب الوطني راح يكون يوم 26 على موقع الوزارة الرسمي. عدنان شنو رأيك تتابع أخبار وزارة الرياضة والشباب حتى تعرف ايش يصير؟ أو يجوز إحنا فهمنا عدنان غلط، يعني الوزارة مخليه عيد ميلاده يوم وطني وما قايلت له، وهاي تصير بأعياد الميلاد، أنت من تجيب هدية الواحد تسوي له مفاجأة. فعدنان والشباب قعدوا بالوزارة شباب خلينا نسوي عيد ميلادي يوم وطني، بس لا تقولوا لي بشرفكم أريد أتفاجئ. فاجئوني شكرا على الهدية ما متوقعها من عندكم والله العظيم. فإحنا فهمنا غلط، ولو باقين فاهمين غلط أحسن. عدنان مثل نزار الفارس دائما نفهمه غلط، ومن يطلع يفهمنا يلوصه بالزايد. لحظة، شو عدنان طالع برنامج حيدر زكي، شو السالفة؟ مو اكو دعاوى بين الطرفين ومحاكم ونفقة وسجون؟ مشت الامور جيد يا اخي. وزير عدنان درجال وزير حرك، هو طلايبه هواي، هو ايش عنده برتقالي يقشر ما عنده مشكلة. هذا الضوء طفيت ارجع شغله مرت له. ما حبيت، حسيتها ظلمة شوي. عدنان حبي انت تدور طشه؟ عايف مناشدات ومطالبات الجمهور الرياضي وحاير بعيد ميلادك؟ أنا هسه يوصلني مسج من مكتب معالي وزير الشباب والرياضة الكابتن عدنان درجال بعد أن طرحنا
موضوع رسول المشجع، فالآن الكابتن عدنان درجال وعبر برنامج الكأس يؤكد بأن تم تلبية طلب المشجع الشرطاوي رسول. زين والله عدنان طلع يعرف شلون يقضيها وسوى له شغله ما تسوي مشكله، ويسمع مطالب الجمهور يستجيب لمشجع شرطاوي. شنو بالله مطلب المشجعين اللي استجاب لعدنان؟ راح ناخذ كأس العالم؟ راح نضرب ارقام قياسيه؟ راح نعرف وين نقضيها؟ مشروع حلم اللي قال عليه شخباره راح ينفذ له، راح يبقى حلم، لان ما شاء الله استجابته حار بحار قبل رساله مباشر، حتى ما انتظر رجع الوزاره ابو العيد ميلاد. تم تلبيه طلب المشجع الشرطاوي رسول، والعزيمه حاضره باحد مطاعم بغداد وبالوقت اللي يحدد رسول، فعزومتك جاهزه حبيبي. تجيب له قوزي وتخلي رسول يبدل على الموضوع. اقدم لكم طريقه اداره الدوله العراقيه، عزيمه بمطعم ومشي الموضوع. 7 ملايين موظف الدوله تعاملهم بطريقه كل شهر اخذ صينيتك وعوفنا نشتغل. عدنان حبي، ترى انت عدنان درجال مو عدنان ابو الضلوع. احنا نريد نضرب ارقام قياسيه، طلع راح نضرب قوزي. نباني مكيف واقول الاستجابه حار بحار، طلع صدق حار بحار، استجابه قوزي على التمن. الف عافيه اخويا رسول، اضرب بها اخويا رسول، العب رسول. منو رسول؟ رسول منو؟ منو رسول اللي عدنان استجيب له حار بحار؟ اقدم لك رسول. شايف هذا المشجع اليومي اللي يطلع ترند؟ والله طبعا احنا ان شاء الله نريد الرياضه تنفتح بالعراق هيك بالقنوات الفضائيه. رسول الشرطاوي اللي يدور قوزي، احنا نطالب من الاتحاد شويه سؤال مع القوزي من يطلع الجمهور. تم تلبيه طلب المشجع الشرطاوي رسول. اريد باكر. عزومتك جاهزه حبيبي. واهم شيء يعني الصينيه، شايفه مني نام عليها ابو عليها والطلي. الله الله ابو عليه والطلي، الله ما طيب. اصلا الدهن ضد الصحه. هذا الجلوب اللي طفيته قبل شوي ارجع شغله مرتب. احس صارت لا ارجع اطفيه، صار ضوء زايد. انا المشجعين والمشاهدين اللي اشوفهم هنا يعني بصوره عامه يدورون بيره شاميه، اجنحه، بوتيتا، واللي يريد يثقل يضرب هوت دوغ لانه جاي تتونس مو تتعشى. رسول يدور ابو عليوي، ابو عليوي يسميه ابو عليوي. الموضوع عنده اشتياق وحنيه بينه وبين الطلي، مو اكل، بينهم مشاعر واحاسيس، واحد مدلع الثاني. حبيبي رسول، حبيبي ابو عليوي، تفضل نام على الصينيه داكلك. اما مبادره عدنان فهم راح تسوي مشكله، لان وزير شباب ورياضه جاي يساعد الجمهور الرياضي على بناء جسم مو رياضي. وبما انه انا اعرف عدنان راح يمشيها ويا رسول نفر قوزي مو ابو عليوي، فانا اريد اتبرع بطلي على الصينيه الرسول. وين الرعيان؟ اريد اشتري طلي الرسول على حسابي. عليوي جيب لي ابو عليوي. لا سيدي ما علي انا، الموضوع بمسيرات. شو الموضوع بمسيرات؟ باب ما دازك على ابو عليوي العسكري، دازك على ابو عليوي الطلي. اي سيدي حتى هاي بها مسيرات، انت ما تدري. شنو ما ادري؟ شو خلي اوريك. على طريقة الأفلام الهوليودية تستخدم عصابات متخصصة في سرقة المواشي أحدث الطرق في السرقة. عشان ما يشوفه طيارة تمشي وياه وهو يشوفك نايم، هي تصور وتنطي، شوفك نايم أخذك. تعددت السرقات واختلفت في أنواعها، ولكن هذه المرة جاءت عبر طيران مسير من طراز هيكسكوبتر يعتقد أنه تابع لعصابات متطورة تستخدم التكنولوجيا الحديثة لمراقبة وسرقة المواشي، سرقات متكررة وبأفكار جديدة على نمط الأفلام السينمائية وسط صمت حكومي عن هذه الظاهرة. ظاهرة الطائرات المسيرة التي تسرق المواشي باتت تثير الرعب في حين عجزت القوات الأمنية عن إيجاد حلول رادعة لهم. 40 حالة سرقة مواشي في بابل خلال شهر واحد. أنا إيش قد غبت من تمرضت؟ خما جمدتوني، طبيت بغيبوبة بدون. هاي حلقة من بلاك ميرور، شنو هاي؟ عقلي ما جاي يربط. درونز مال تصوير، سرقة وطليان. الشباب الحرامية إذا أنتم متطورين وتعرفون الدرونز ومتدربين تطيروهن، ليش تبقون طليان يا أبوي؟ بوك كارتير، بوك متحف اللوفر، قصر باكنغهام، لوبين بيش أحسن منك. تقنياتكم حلوة ما شاء الله، زين مو كان متبوقون سووا بهاي عملية السرقة مسلسل وسموه لا كاسا دي معميع. صدق عامر الكفيشي وين؟ هو مو على ذكر الميعميع، بس أنا متنحش جاي أدور دفاتر عندك، شو ماكو الأيام؟ العلمانية شو أخبارها؟ أنا حبيت التقرير يقول
يتم استعمال الدرونات في سرقة المواشي وسط صمت حكومي. استاذ الدرونات دقت البيت الحكومي نفسه وسط صمت حكومي. ايش تكتي انت؟ بس والله الطاقات الشبابية فاتتها لأبو آلاء بالمنازلة الكبرى اللي ما سواها. يقول لك ناجحين ب40 عملية سرقة بشهر واحد، وأبو آلاء صار له 40 سنة ما نجح بولا عملية وندر نفيس. وإذا تشوف البوق بالدرون هذا تطور للعراق، فأنا أتفق وياك. العراق جاي يتطور بس بالأشياء الغلط، أما بالأشياء اللي نحتاجه بها يتطور، مثلا الكهرباء أو الطاقة أو التكنولوجيا، فهذا اللي صار خلال الأسبوعين اللي فاتن. قطاع التيار الكهربائي لأكثر من 20 ساعة. أكدت وزارة الكهرباء فقدان 7600 ميجاوات من إنتاج الطاقة في البلاد. يعيش العراقيون أياما حالكة بلا كهرباء وبوسائل تدفئة بدائية. انهيار شبه تام في تجهيز الطاقة الكهربائية بسبب هشاشة المنظومة الكهربائية في البلاد التي انهارت أمام الموجة الباردة. أزمة تأبى الانفراج، إنها أزمة الكهرباء. وتسبب الانهيار شبه التام في المنظومة الكهربائية بانحسار تجهيز المنازل إلى أقل من 4 ساعات في اليوم، خصوصا في العاصمة بغداد. كهرباء ماكو، صارت فئتنا على الغاز، زين النفط ما جاي يتوفر، زين الغاز ماكو، يعني الدبة جاي نشتريها ب10,000 وأصلا ماكو. يلا الجو بارد، جو شتاء، يعني نرجع نكسر حطب على العصر القديم، هم من الغابات نروح. أنا ما عندي مشكلة نرجع بالطاقة للحطب والغابات، بس وين بقى أشجار وغابات؟ وين؟ لو حرقوهن لو قصوهن. عندنا إرهاب هذا البستان، شو نسوي؟ سهل حرقوه. عندنا حبشية يقعدون بالحديقة، شو نسوي؟ سهل قصوا الأشجار. عندنا عرقشية يشربون جوا الأشجار عالجرف، شو نسوي؟ اشلعوهن. آخر شيء ما بقت بالعراق أشجار، بس أشجار العشاير، وعلى هالبرد الواحد يكيف من يكسرون عصات حتى يروح يتدفى عليها. المشكلة بالعراق عملية السبح بالشتاء يراد لها وقفة من أهلك وجماعتك. تجيب الصوبة النفطية تدخلها لأن الحمام بارد وكهرباء ماكو، تشغل هيتر، وتحط الجدر على الصوبة لأن المي بارد وماكو كهرباء، تشغل جيزر، وتحط له سطلة بصفك للمكاسر فارغة عبالك جاي تسكر مو تسبح. ومن تكمل تبلش خطة اقتصادية تستثمر بها المي، لأن عندك جدر واحد فقط، ماكو فرصة ثانية. إذا زاد شبر صابون تمسحها بالخاولي بعد. فخطة السبح مالتك تحط لها الورقة البيضاء، تليف بالبداية، بعدين تغسل راسك حتى تدير جدر المي قبل مرة واحدة اليوم مالي، حتى ياخذ الشامبو والصابون سوية اثنيناتهم، والدقة الناقصة بهاي العملية كلها إذا غلطت بالمكاسر وصار البارد أكثر من الحار. الحار أكثر من البارد يتعالج، بس البارد أكثر لازم تحمي المي من جديد وما تلحق بنفس اللحظة. أخوك حاجز وراك، روح نام بالوسخ وتعال باكر. النوب أنت وسخ وتصير رطب. سبحتك بالعراق يراد لها دراسة جدوى وخطة تكتيكية وفريق إسناد يلا تنجح. ملاحظة عزيزي المواطن، إذا صار بيك جرب من الوسخ لا تقول بيه جرب، قول بيه سكيبيز. ما حد راح يفتهمها، عبالهم متخرج من جامعة، بس هي جرب نفسه. وين الكهرباء؟ مو بحلقة الغاز طلع أحمد موسى يصيح عندنا سكرابرات. وشنو سبب الانقطاع العد؟ نريد نعرف الخلل وين؟ ليش الكهرباء ما جاء تجينا؟ غاز الإيراني من 50 يعطونا 8 مليون ونص. زين، من 50 مليون؟ من 50 مليون سوى طلع لي 6500 ميجا واط. الآن محطات جاهزة تشتغل. استاذ هشام هسه مو ب7 ونص، إذا تعطيني إياها ب8 الغاز بال10 شغل عموم العراق من 18 ل 20 ساعة. زين، محطات جاهزة تشتغل، جاهزة وتشتغل. والله محطاتك جاهزة بس تريد غاز حتى تشغلها، غير خطة. بعد هاي الخطة مثل واحد يقول لك أنا أقدر أشتري سيارة بس جيبي فلوس، سيارتي تشتغل. أنا هم عندي هيك خطط بحياتي، ترى أقدر هسه أشتري 6 مجمعات سكنية بس جيب لي القرض مال الغلمان أبو 400 مليون دولار. ها بالصوف معمل مال اسمنت، مو حلوة البناية الجديدة مالتكم 400 مليون لك. واقدر انا هسه اصير رئيس وزراء بس جيب لي قصقوصه بالموضوع، خصوصا اذا ام الالوان. واقدر هسه اخلي العراق كله بلا كهرباء بس جيب لي الغبي اللي استورد محطات على الغاز. احمد موسى، اذا العالم يمشي على الخطط مالتك الشركات العظمى تقعد تلف كبه، وانا اكيف لان اريد كبه. وين الكبه مالتي؟ اريد كبه ومجر، هذا الضوء طفيه زايد طفيه.
لا تخشمر عليه تسوي هيك عزة تطفي كذاب. وين الكهرباء؟ وين الغاز مال الكهرباء؟ احنا مو نشتري من ايران بضعف السعر، ليش ما عندنا غاز؟ بعد لا تسوي تخشمرني زعطوط اني. ليش؟ محطات جاهزه تشتغل، الخلل جاهزه تشتغل، غاز ما عندي. الغاز ليش ما عندك؟ الغاز الايراني قلل بهذا الشكل من 50 ل 8.5. شلون قلل؟ ليش؟ سالناهم ليش قللتوا؟ قال نطلبكم فلوس. ايش يطلبونه؟ طلبونا مليار و690 قديمات. مليار و690 مليون دولار قديمات هذني عن قيمه 3 سنين سابقه. وقالوا والحاليه؟ قلنا يابا احنا مو كهرباء. قال لي لا هذني الفلوس بالصندوق الاعتماد بالتي بي اي. زين كلهم دافعين لكم مال 21. التي بي اي ما يقدر انه التي بي اي يقول لك عقوبات. اكو عقوبات عليه. لحظه لا انا ما اريد احسب ليش. انا بكهرباء من دافع مال الغاز. ما تجيب ابو الماليه هنا قل له مو انت لازم تدور حلول روح حطيهم للايرانيين. وتحسه قاعد يحكي على شروه مال فجل، مو دول وفلوس. محطات جاهزه تشتغل بس ما عندنا غاز لان ايران قطعت الغاز. ليش قطعت الغاز؟ لان تطلبنا فلوس واحنا واحنا عندنا فلوس، ما عندنا فلوس، بس ما عندنا حريه كافيه نحرك بها الفلوس من العراق لايران بسبب العقوبات رغم وجود الاستثناء. فحتى نحل مشكله الكهرباء بالعراق لازم نشتغل على رفع العقوبات الدوليه على ايران، والا ايران راح تبقى ترمش لنا بالغاز مثل ابو المولد من تتاخر عليه بالتسديد. وانا من كل هذا الحكي ما قاهرني الا شغله واحده، حتى كهربائنا الوطنيه عميله لايران. شنو نغير اسمها منا وجاي بعد، مو الكهرباء الوطنيه، الكهرباء الولائيه نسميها كهرباء الكندي. تعال احمد موسى تعال لا اطبق باب السياره على اصابعك. تعال هسه نسمح لو لا شو راح نقضيها؟ بالمفردة السيد الناطق والمتحدث باسم وزارة الكهرباء السيد أحمد العبادي بالمفردة قال لطيف المنظومة الكهربائية انهجمت بين هلالين، انهجمت لطيف بالمفردة، وهو تعبير طبعا تعرفون محلي شائع، يعني نقول انهجمت ممكن نقول تعطلت وقعت لطيف. وقال المتحدث الرسمي باسم الوزارة أحمد العبادي في تصريح صحفي أن منظومة الكهرباء انهجمت، هو تعبير استغفر الله يا ربي. الله محطات جاهزه تشتغل بس استغفر الله يا ربي والله العظيم حقك الكهرباء انهجمت. تحس المحطات مال الكهرباء طالعه تركض ومصرخه بالشارع. ما يهمني يعني انا ما لي اريد قلم. ارجع طفيته ولا شغلته اخر شيء؟ طفيته. شغله. لون الكرسي والله مو حلو، والله لون الكرسي ما حبيته. احمد موسى طالع باخبار اذيه بس ما تقدر تكرهه، تريد تلزمه تقعد تخليه يصرح وتضحك. وانا لو وزير يوميه طلع 4 لقاءات اشغلهم بالليل واسكر عليهم. والله واحد يقول لك محطات عندي بس اعطيني غاز وشغلها لك، يعني ما تقدر تاخذه بجديه. وما دام هي مشكله العراق شنو غير الغاز، وما دام ما حد ينطي غاز وايران عليه عقوبات، فاني كمبتلي بيكم راح اجيب لكم بدائل للغاز توفر لنا الكهرباء، طاقه نظيفه وصديقه للبيئه وتلمع من صدق يعني. أطلقت شركة إسبانية ناشئة مشروعا جديدا يختص بتكنولوجيا غريبة وفريدة من نوعها يمكن من خلالها التوظيف للرجال الصلع من أجل توليد طاقة متجددة مستدامة باستخدام أشعة الشمس. وأن التقنية تعتمد على استخدام رأس الرجل كمسطح يلتقط أشعة الشمس ثم يحولها إلى طاقة يتم تخزينها ببطارية صغيرة يحملها المستخدم معه بحيث يتمكن من استخدام تلك الطاقة لاحقا. أنا أرشح 3 لهذه الطاقة البديلة، عدنان درجال وحيدر العبادي وعلاء الركابي. حتى إذا علاء الركابي ما قدر يغير سياسيا من الداخل فعلى الأقل يشحن من الداخل. وهنا عرفنا ليش التيار الصدري من يلزمون 1 يزينوه 0 عبالنا يضوجون منه، طلع دا يسوون من عنده طلعون من عنده طاقة نظيفة. وفي حال الأخوة الصلعان بالعراق ما قبلوا يستثمرون مؤهلاتهم من أجل العراق وكهرباء العراق، فأنا عندي خطة لأخ تعلمكم شلون راح تقضوها بهالبرد بدون كهرباء. تعال أعزائي المشاهدين، نظرا لانقطاع الكهرباء والماء والغاز والدنيا باردة وتحت شعار النظر إلى الجانب الممتلئ بالماء البارد من البطل، نقدم لكم عدم وجود كهرباء وفوائد الاستحمام بالماء البارد لنتصالح مع الواقع العراقي. ممكن
ممكن تسبحي بالشتاء بمي باردة؟ أنا إذا ما كانت المي بتغلي مستحيل أفكر يعني. فأكثر الناس بيعتقدوا إنه رح يمرضوا لما يسبحوا بالمي البارد، لكن العكس هو الصح. لطيف. حيث أن السباحة في الماء البارد بتساعدك في إنقاص وزنك. طبعا زيادة التمثيل الغذائي، لما تسبح بالماء البارد عمل جسمك على تحويل الدهون لطاقة، بيساعد على إنتاج المزيد من خلايا الدم البيضاء ومضادات الأكسدة. لطيف. تحسين الدورة الدموية والتخلص من السموم بسهولة أكبر. الحد من التوتر وتحسين المزاج. أن تساعد في تبديد أي مشاعر مرهقة، رح تشعر بإحساس لاذع على بشرتك. لطيف. هل تعلمين أن الماء البارد مفيد جدا لبشرة وجهك؟ لطيف. يساعد على تنظيم الدورة الدموية داخل خلايا البشرة، ويحيد أيضا من ظهور علامات تقدم السن، ويعتبر مهدئ للعيون والجفون. لطيف. بقت شغله واحده ما يسويها المي البارد، الدزه يوصل جهالك للمدرسه ويبصم من مكانك بالدوام ويخلص معاملاتك ويستلم راتب ويجي يطفي الضوء بمكان عالي. قم طفي الضوء، مو هيك. ويسوي مجرات، يسوي مجرات ويجيبوا كبه. اذا اكو مؤامره على العراق فهي وجود الكهرباء. يعني ايران من قطعه الغاز على مود الفلوس وبقينا بلا جيزر، فهذا الشيء كان من مصلحتنا. ولكن احنا كشعب ما يقدر النعمه وما عنده بصيره نقعد نتعارك وياها لما نعرف مصلحتنا، فقام سوينا هاشتاج خليها تخيس على البضائع الايرانيه. ايران اللي حمت اعراضنا واللي جاي تسبحنا بمي بارد حتى تقوي مناعتنا. خلاص تشوفنا كبرنا تريد مناعتنا تعتمد على نفسها. حبيبي احمد موسى اطلع عمم هاي الفوائد منا وجاي حتى الناس تستغني عن الكهرباء والجيزرات وتقعد تلبط بالمي البارد. اما احنا كشعب الله شاهد متنازلين على كل هاي الفوائد والحمايات، لانه مشقنا من المي البارد والله العظيم. تقعد الصبح ورا الحمام تصفن بالباب ساعه وربع لان كنت تمارس عمليه التشطيف بالقنص. زق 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 توجه الصوندا مال المي لازم تجيس الهدف. زق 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 لان اذا تكثر مي تصير عندك فطور بالرنج. وخاصه البرد العراقي والله العظيم يختلف عن اي برد بالعالم. والله اسالوني انا طالع وشايف يعني بالنسبه اللي ما يدرون. مو عبالكم الناس برا تلعب وتسبح بالثلوج وتسوي مثلهم، لا البرد العراقي يختلف. البرد العراقي عنده مشكله شخصيه وياك. برد لازم يمرضك، واذا ما تمرضت مرجوع. ومو لا مو اي مرض، انفلونزا بالعظم. يعني هنا كورونا يلا تضربك، هناك لا يجي. جرب انت كمواطن تروح لاي دوله واطلع بدرجه حراره -10 كلش عادي، تلبس قمصله وتطلع وتكمل حياتك، تستبرد بس ما توقع بالافراط. البرد العراقي مصر يكسرك، اباك فصيل مو طقس. الناس برا بالشتاء تلعب كرات الثلج، بالعراق تدور على كراتك ما تلقاهن. فأنا أقول نقلب الصفحة. الصلعان ما راح يوافقون نولد منهم كهرباء، والبرد لأنه اكو مشكلة رئيسية أصلا تجي الكهرباء شلون تطلعها؟ زين شلون تشحن من الأصلع؟ مشكلة. أي والبرد العراقي ما بفوائد مثل العالم كذب، وبهالحالة ما أعرف شو راح نقضيها والله، فخليكم ويانا. ما يكتب. اريد قلم. قلم ما يكتب. يعني شو قلم ما يكتب؟ نية زينة. ماكو نية. قلم ما يكتب. اهلا بكم مرة اخرى. باسمي وباسم جمهورية البشير قيادة وشعبا، باسم الاساطيل البحرية ومشاة الفرقة 17 البشيرية، وباسم درع الجمهورية وآليات البلاد، وباسم إلينا الموجودة ورامي وأحمد وأكو 4 مصورين قدامي، شلاخن وشفايدن وآخرين، نحب نبارك لابننا وصديقنا عبد الله الهاشمي بمناسبة زواجه من ابنة سلطان بروناي حسن البلقية. صفقة لعبد الله. أحسنت، عاشت ايدك، رفعت راسنا والله هنا. اي نتمنى له وراجين له الموفقية والسداد، وشوية اخوتك شباب دا يكونون نفسهم فالدنكتين من الدنق الذهب ذن اللي يمك كافيات. انا شفت العرس والله وما حاط عيني. نتمنى بالمستقبل ان شاء الله نلتقي بساعة واحدة من جنابكم الكريم، واقصد ساعة تلبس مو ساعة زمنية. هو كولكتر مال الساعات يقول لك هل بالطيارة خاصة وانا ما حاط عيني. الله شاهد والله. زواج سعيد، وادعي لك ان شاء الله بالبنين، لان من ناحية الرفاه شو تريد من ربك بعد؟ ما شاء الله دنكتين يا اخوي ساعة والله وانا ما حاط عيني والله العظيم. وبين ما الناس سعداء ويتزوجون والله يوفقهم ويفتح بوجههم ان شاء الله بعد وبعد، احنا بهذا الاسبوع
كنا حايرين شلون نقضيها. حايرين شلون نقضيها، واكتشفنا مجموعة شباب قرروا يقضوها بطريقتهم. مجموعة مسلحة تسمي نفسها أهل السنة والجماعة تهدد رئيس مجلس النواب محمد الحلبوسي. بس نشوف الفيديو مالتهم ونرجع لكم مرة أخرى. نحن مجاهدو أهل السنة والجماعة لم نسكت عن الخيانة والمشروع الذي ينفذه العملاء والخونة الذين يدعون إلى التطبيع. نحذر وسنقتص من الخائن العميل المدعو محمد ريكان الحلبوسي ومن معه بالسيطرة على القرار السني والهيمنة عليه، ونحذر كل من يدخل في هذا المشروع الخبيث فسيكون هدفا مباشرا لنا. حفظ الله العراق وشعبه، والموت بأمريكا وإسرائيل، والله ولي التوفيق. الثلاثاء 22 من شهر جمادي الآخرة 1443 هجرية، الموافق 25 من شهر كانون الثاني لسنة 2022 ميلادية. استغفر الله والله، استغفر الله العظيم. ريحة سمك اشوف والله، ريحة سمك دا يتقلب. احد يقول لي سمك عندنا جوانا بالقصر ماكو كبه ديش يسوون الولد. والله ضحكوني وانا بتنحس والله، استغفر الله. المشروع الجمادي الثاني ولا هيمنته علي ولا المشروع منورين الشباب بالمقاومة، بس ليش يحجون فصيح حاصرين ضطش بيكم؟ ما جاي يقصد محور المقاومة اكيد، يعني حتى انت حتى تهدد مو شرط تكون بمحور المقاومة ولا شرط تكون حشد من الناس. مهدي الصميدعي خالي، قيس الخزعلي، وين مقضيها الايام؟ دا يطلعوا لكم منافسين بالمقاومة، لو ذولا مو منافسين، لو المشروع المقاومة مثل الكهرباء انهجمت. والرسالة والكلام من هذا الفيديو بالحقيقة هو هذا: بسم الله الرحمن الرحيم. نحن مجاهدو الإطار والجماعة لن نسكت على المشروع اللي يريد يخلينا معارضة، كما أننا نرفض رفضا قاطعا أن يتركنا مقتدى الصدر بعد الحب وبعد العشرة. نلتقي مثل الأغراب، واحد ما يعرف الثاني، وجايبين الحلبوسي وحاكم وراح تلزمون الباب. نحذر وسنقتص من مدري منو، ونطير المسيرات ونشمر المقذوفات مستعملين البيكبات. حفظ الله وزاراتنا وملياراتنا ومناصبنا. الجمعة 24 جماد الثاني. المشروع والله والله الإطار عليهم سوالف يا أخي، ناس فرفوشين والله، عندهم مشروع جمادي الثاني والهيمنة عليه، وطاحت قذيفة على بيت الحلبوسي. بس الإطار ما له علاقة، الإطار يهدد بالعنف، بس طبعا كلنا نعرف منو ينفذ ويخدم الإطار التنسيقي، الأمريكان. نعوف هذا الفاصل الكوميدي، خلينا ملتهين بالناس السعيدة، اللهم اجعلها ضحكة خير وتشفينا شر الغير، وهاي الكلاوات بعد لا تسوها خلاص راحت وصارت قديمات. خلينا سعيدين فرفوشين، سوونا كبة خلنا ناكل. أشباح الصحراء، أشباح الصحراء، أشباح الصحراء، ما يسمى بقوة أشباح الصحراء. عندما كانت الصحراء بيد داعش لم يكن هناك أشباح لطردهم. أشباح الصحراء هذول شنو هذا؟ هم مشروع جمادي الثاني. أعزائي المشاهدين، أبو رافدين يعلن عن إصدار جديد للحركات المتطرفة بعنوان ديزرت جوست، أشباح الصحراء. هاي شكل الخلايا النامة استبردت وقعدت تعرست علينا بالبرد. تلقى شبح لاكفة إسهال ويقاتل ويهد الجايفة. شرفكم من تالي وقت نخاف من الأشباح. إيش يراد الشبح؟ حرمل وصم ملح وقرصة خبز. للي ما يعرف، أكثر البيوت العراقية تحارب الأشباح والأماكن المسكونة بالخبز والملح، والله يحطوه خبز وملح بالقاع ضد الشبح، يعاملون الشبح على أنه بشة. البيوت العراقية هالقد ما تحارب الأشباح بالملح والخبز، صار بيناتنا وبين الشبح خوة وزادوا ملح. يجي يريد يركبك أنت تركبه بأخلاقك وفضلك عليه، لأنه لحم دخانة من خيرك، ما عنده شتافو. البيوت العراقية هالقد ما حطت ملح وخبز للأشباح، حتى شعراء شعبيين طلعوا من الأشباح.
ما تشوف الشبح بالعراق مو مؤذي؟ ما بيحيل، عايش على الخبز خطير. يحطوا له لحمه، ضلعه، حكاكه ما تمن، شباكين زلابيه يحلي الرجال كبه. الشبح العراقي بفقر دم، واتوقع طلعتهم بالصحراء هسه لين جاي يتظاهرون على هالعيشه. راح يطالبون برواتب مال رعايه. والله الله يرضاها، احنا عايشين بالعراق ولا بالخيرات. منو ذول اشباح الصحراء؟ تكوين ميليشيا أشباح الصحراء يأتي بالتزامن مع مطالبات الحلبوسي الداعية لتسليح أهالي الغربية بذريعة حماية المنطقة المحمية أصلا من قبل الحشد. قوة لا ترتبط بالدولة، لا ترتبط بالحكومة، ترتبط بشخصيات سياسية. ما الذي يمنع أنه تقوم بعمل اغتيال؟ وبالتالي شنو الضابط اللي عليها؟ أنا أقول هذه الدعوات أو هذه النوايا ممكن أن تكون بداية لسن قانون جديد لوجود آخر يقابل وجود الحشد. الآن الأعداد المتحققة بما يقارب 3000. القصد منه أن يكون يعملون على تقسيم العراق. هذه الحقيقة يعني جاي يعملون وبصدق على تقسيم العراق. أهداف السياسية 100%. فصيل مسلح جديد. بس لحظة خلي أحفظ مواصفاتهم لا أنساها دقيقة. شوف لو عندي قلم كان هسه قدرت أكتب بالورقة والقلم، بس ما عندي قلم، أسبيش أكتب بخشمي. اكتبها همك. ليش تكذب علي؟ عطوطاني تسوي هيك؟ شنو طفي الضوء تسوي هيك؟ شنو هاي؟ عدل كذاب والله العظيم كذاب، ما قاعد تكذب والله كذاب. احفظ والله والله العظيم كذب ما تحفظ. اكتبوا لي انا هنا بالفوتوشوب ورا المونتاج هنا مواصفاتهم قبل لا انساها. اشباح الصحراء فصائل مسلحه، مواصفاتها تابعه للخارج، اهدافها سياسيه، ما مرتبطه بالدوله، تسوي عمليات اغتيال وتسعى لتقسيم العراق. ذولا محور المقاومه. ناقصهم بس يقولون نأتمر بأمر القائد العام للقوات المسلحة. النشرع. ما عدا انه هاي الفصائل ظهرت قبل اسبوع ويا تصريحات الحلبوسي وتابعه محليا للحلبوسي. احفظ هاي المعلومه مال الحلبوسي، احفظها زين راح نحتاجها بعدين. 3000 واحد منو داعمهم ذول اشباح الصحراء؟ اكيد الامريكان والخليج وسيرفراتهم بالامارات وحاسبه ليندا مالتهم والهكر الباكستاني والافريقي وبرنامج الدوده، لانه المشروع كبير فالكبير بيدود دائما. بعد خلقها لداعش التكفيرية، ها هي أمريكا تسعى وبالتعاون مع أذرعها السياسية داخل البلاد لخلق منظمة إرهابية أخرى تحت مسمى أشباح الصحراء. مرتبطة بالمشروع الأمريكي. الأمريكان تخطيطا وتدريبا محليا، الإمارات تسليحا الارتباط محلي. نعم، هذا الأمر مرتبط بشكل كامل بالحلبوسي. أشباح الصحراء مجاميع انتقت من أطراف معينة، تم انتقائها بأعمال معينة بتوجهات معينة، ظاهرها حماية المناطق الغربية. ضربوا عند الأمريكان في قاعدة عين الأسد وسلحوا بدعم إماراتي سعودي. تدريب أمريكي. معلومات. نعم معلومات. يعني أكيد أمريكا مدربتهم والتسليح سعودي إماراتي ومدعومين محليا من الحلبوسي اللي طلعوا ورا تصريحاته. بريطانيا ليش ما دعمتهم؟ شو بريطانيا مقلة هالفترة بالأشباح؟ شنو ما عندها مشروع؟ لو جاي يحضرون بالمستقبل لفصائل سعالوة الغابات. شوف هاي اللغوة كلها راح تختفي إذا الإطار أخذ 3 وزارات وبقى المليارات مال هيئة الحشد. كل شيء بعد ماكو، كلها تصير ماكو شيء. المهم شلون عرفتوهم مرتبطين بأمريكا؟ لزمتوا الحوالات مالتهم؟ لزمتوهم واعترفوا؟ عندكم معلومات استخبارية عليهم؟ لو أكو طرق جديدة بمعرفة الإرهاب والأشباح الصحراء؟ أشباح الصحراء، فحاولت أن أتابع سواء كانت متابعتي للذاكرة أو أقلب صفحات التاريخ الموجودة على الجوجل، وجدت أنه ما من كلمة قرنت أو لفظ قرن بالصحراء إلا وكان أمريكي الصنع. على سبيل المثال عاصفة الصحراء، لأن احنا ما عندنا ايش تسميات، يعني المنظومة العربية بشكل عام أو يعني منظومة العراق بشكل خاص ما عندنا ايش تسميات. 2 أشباح. ليش أشباح؟ يعني بمعنى أنه هذا وجوده مو وجود معلن، مو وجود ثابت، وجود وكأنه يعني من يزور في جنح الليل ويختفي فجأة، بمعنى أنه أشباح بمعنى أنها تقوم بمهمات دون أن تعلن. باوع شو واضحة. شو الثقة اللي بوجهه من يحكي المعلومات اللي يقلب صفحات الجوغل عليها.
ماكو شيء مرتبط بالصحراء الا هو امريكي. الكمى صناعه امريكيه يعني يفقع بالصحراء. البعير اسمه سفينه الصحراء، البعير عميل، وهذا الشيء اكتشفه عمو صباح قبل سنوات، من سوى عليه حلقه سماها البعير شو، لان اني والبعير عملاء. الجيش الامريكي نفسه يلبس صحراوي، ايش تردون ادله اكثر بعد؟ الحوثيه مال حشد لونها صحراوي، بس هاي حتى يتنكرون بنص الامريكان. اصلا الصحراء نفسها عميله، لان الصحراء حاره والحر يبخر المي، والمي من يتبخر يخلص، وهذا كله استهداف لمشروع ميناء الفاو وطريق الحرير. واني دورت على الجوغل ولقيتها كلها مدني، حتى بالجروبات مال تليجرام موجوده. مو علي موجوده؟ اي سيدي، كلها شغلات معروفه هاي. زين شنو هدفهم اشباح الصحراء ما دام طلعوا مخطط امريكي خليجي اماراتي حلبوسي بعثي، وهاي البعثي من يمي نسيت تحطوها، ايش عجب ماكو بعثي لازم. شو يردون على اشباح الصحراء؟ يريدون أنه ماذا؟ يريدون أن يتمددوا شعارهم لا للنجف لا للكوفة. طبعا هذه الاستخبارات التي وصلت، ولذلك سوف يستهدفون مركز الفتوى التي صدرت منها وهي النجف والأشراف. جبار. هذا الفيلم أنا شايفه قبل وطلعناه بالموسم الفات والعالم ضحكت عليكم، وكانت الخطة على أساس مسوين لوكيشنات بالإمارات يتدربون بها حتى يطبون الأزقة النجف، وطلعت صور اللوكيشنات هنا طلعت هناني، وطلعت ديكورات، طلع مال فيلم هندي، والفيلم الهندي موجود تقدر تروح تشوفه وحلو. هالمرة جايبينه مو فيلم هندي، فيلم رعب لأن بيه أشباح. ذولا نفسهم لو ذولاك فشلت خطتهم من كشفهم أمير كالا وجابوا غيرهم. شنو بالله شنو أهدافهم؟ أكيد طبعا يروحون يحتلون مناطق العراق، بعد شنو أهدافهم؟ الإطار التنسيقي تحدث عن ما أعلن بشكل رسمي ومن خلال بوسترات علقت في هذا المكان وفي ذاك، من أن هنالك قوة تسمى قوة أشباح الصحراء، وهذه القوة يبدو أنه وعلى ما يبدو وهنالك معلومات سربت أن هذه القوة كانت تتدرب في مناطق معينة وتحت ظل قوات دولية، وقد سلحت بالأسلحة متطورة، والهدف الأساسي هو أن تكون الظاهر لحماية مقرات الأحزاب السياسية السنية في بغداد. لا هنا خربنا، ليش تجيبون أشباح تحمي المقرات السنية؟ ما يعجبني. احنا نطالب الحشد، هيئة الحشد تحمي المقرات السنية. احنا ايش بالعراق نطالب هيئة الحشد يحميه. هاي الكبة اللي ما جابوا لي اياها اذا بردت ما اخذها للطباخ، اخذها لهيئة الحشد يحموها. قول لا. لا سيدي، هاي شغلات معروفة، كل شيء نحمي احنا. الان وقفنا على رجلينا، يجينا بسبب مناكفات سياسية بثت هاي الدعاية، يعني ما اعرف انا مستغرب صار لي تمام. وهو ليش احسه جوعان من ده يحكي؟ اللي يمنطق مال خاف مشتي كبه استاذ. والله احنا مستغبرين صار لنا 5 ايام، وانا هسه استغبرت منك اكثر من تقول هاي دعايات. شنو دعايات؟ دا يقول لك اشباح الصحراء موجودين. ابو عليوي العسكري قال ان احدى الرئاسات الثلاث وبالتعاون مع احد شيوخ العشائر الكبار اسسوا قبل اكثر من شهر جيشا اجراميا بلباس جديد، وقد ادخلوا جزءا منه الى بغداد. شو ابو عليوي يكذب يعني؟ شو الدعايات؟ أبو جعفر الحسيني بال2019 أول مرة بالعربي بوست ذكر به أبو جعفر الحسيني اللي هو قيادي في كتائب حزب الله، أنه الأشباح قوة تضم أكثر من 1000 مقاتل شكلها الأمريكان على غرار الصحوات لحماية المناطق السنية. كشف تقرير أمريكي عن قيام الولايات المتحدة الأمريكية بتدريب أكثر من 1000 مسلح في قاعدتين عين الأسد والحبانية في تجربة مشابهة لقوات الصحوات أطلق عليها اسم أشباح الصحراء. تقريبا من 2018 كانت هناك قوات اسمها أشباح الصحراء. أشباح الصحراء قوات أمريكية يقول الأمريكان بأنهم أسسوها واخترقت داعش. بي طلعت السالفة قديمة ب 2019. ب 2019 حاشين بها الزبابيك، ب 2018 هم حاشين بها الزبابيك. لا اختلفت السالفة دقيقة. احنا اتفقنا بالبداية تأسسوا بهالاسبوعين، انطلقوا بهالاسبوعين هاي ويا دعوات الحلبوسي، يعني من 2018 لليوم كل ما تريدون وزراء طلعوا لنا قصة أشباح الصحراء. جهال احنا تخوفونا بالسعلوة والأشباح. لا هذا يقول تم تأسيسها واخترقت داعش. خوش زين ذولا ويانا إذا مخترقين داعش، هذول هم يعتبرون حماة أعراضنا هسه مخترقين داعش، ولو ما هم كان هسه داعش ما مخترق وياكل كلمة بالصحراء. يعني هسه طلعت السالفة كلاوات لأن كل سنة يعيدوها. وإذا أعطيهم مجال شوية بعد يطلعون ينفون وجودهم أصلا.
كشف مصدر أمني حقيقة وجود فصيل مسلح جديد يطلق عليه أشباح الصحراء في محافظة الأنبار. المصدر قال إن أشباح الصحراء قصة مفبركة هدفها خداع البسطاء من الناس وإيهامهم بوجود قوات شبحية طائفية منتشرة في الصحراء، وهي قصة مثيرة للسخرية، مضيفا أن الخشية من أن تكون هناك نوايا عبثية وراء هذه القصة المفبركة وإشاعة فوضى يستفيد منها المسلحون خارج إطار الدولة. وأشار إلى أن هناك عملا ممنهجا لإشاعة الرعب بين أبناء الشعب العراقي للتغطية على مخططات مشبوهة الهدف منها العمل على تكريس حالة الفراغ السياسي. لا حرامات، طلعت قصة كلها كذب وانا كنت ناوي اصدق، خاصة انه هاي الصورة اللي طلعت ببداية الموضوع الاشباح الصحراء على قناة الغدير مال هادي العامرية بالحقيقة صورة منشورة من سنة 2016 وهي خبر هجوم مسلح على منزل ناشط فلسطيني في الضفة الغربية، وهذا الموقع تقدرون تدخلون تتأكدون. اما ابو عليوي العسكري اللي خبصنا بقوة تشكلت بمعاونة احد الرئاسات الثلاث، فاحنا اكتشفنا اكتشاف جديد عن ابو علي العسكري من خلال محمد البصري. هل تهديد ابو علي العسكري البارحة للعراقيين كل انه ايامكم وجايه سوداء هاي هم ديمقراطية؟ من هو ابو علي العسكري؟ انت تعرفه؟ ما اعرفه. العباس عليك ما تعرفه؟ يجوز واحد من الدواعش مسوي له العباس عليك ما تعرفه ابو علي العسكري؟ من العباس عليه ما اعرفه. لطيف. ابو علي العسكري احتمال داعشي يقول لك محمد البصري، واني صار لي كم سنه اباوع على تصريحاته ولا افرق بينه وبين داعش. سبحان الله، قلبي علم الله. ما ادري ايش عجب الحشد عايفيه يسولف وما جاي يحمون عرضنا من الداعش يا ابو علي العسكري بحسب كلام الانسان السوي محمد البصري. انا ما لي علاقه، ولو اني هم بطران قاعد مصدق قصه اشباح الصحراء من واحد هو اصلا شبح بتويتر وفضائي محسوب على الحشد. وين الكبه مالتي؟ وين الكبه مالتي؟ وين؟ جايبي لي كبه تفاجئت. ما اريد هاك، ما حبيت، ما انا اصلا ما احب الكبه. ما احب الكبه، احسه مشروع غلط. ما خليكم معي. اهلا بكم في فقرة الفهقان. بس شايب الامر عليك يبا، ايش قد مؤدب حباب والله التلعب. وين الكبه مالتي؟ كلها الله العظيم. اليوم الفهقان مالتنا محافظة قليل نسير عليها بالفهقان اللي هي ديالى. ديالى من اكثر المحافظات العراقية اللي يسوون بها مشاريع بس تتلكأ. المشروع بديالى يشبهني بهاي الحلقة، ينطلق بس ما له واهس، مشروع متنحس تحسه يريد كبه واحمد ياكلها. المشكلة انا واحد متنحس، ديالى بها عشرات المشاريع المتنحسة. تكلمنا على 192 مشروع متلكئ، يعني 900 مليار دينار، يعني اغلب هاي المشاريع اللي موجودة يعني متلكئة. حجم الفساد الاداري والمالي اللي بيها اللي بقت بالمحافظة بدنا نتكلم كلها تقريبا إذا 106 مشروع هو تم فتح قضايا جزائية بها، 40 مشروع هي شبهات فساد المالية. يعني الأكثرية المشاريع هي لخدمة المواطن في محافظة ديالى. 900 مليار دينار، يعني ديالى بعد لها مشروعين يتنحسن يصعد التلكؤ بها تريليون. انت بس حزروا ديالى منو يرتب وضعها ويا الحكومة المركزية؟ فد واحد هادي بس تتطافر من عنده مليارات، وحاليا الرجال محتاج المليارات. الله شاهد يوميا يحملوا تكاليف دعوة شكل. نبقى بديالى قريب التريليون مشاريع متلكئة، بس بعقوبة دا يصير الآتي. أنا أتكلم عن قضاء بعقوبة وما فيه من مشاريع متلكئة. هناك المستشفى الأسترالي 400 سرير بمبلغ 150 مليار دينار، وأيضا مشروع مجاري بعقوبة الغربي 136 مليار، وأيضا كذلك
هناك مشروع ماء بني سعد، وايضا المجمع السكني خاص بقاطون الرازي، هذه تقريبا اكثر من 350 مليار. هذه متلكئه في قضاء بعقوبه، بالنتيجه هي مشاريع على الحكومه المركزيه، مشاريع استثماريه على الوزارات، وهناك مشاكل فيها منذ اعوام ومتوقفه واندثرت اغلبها. احلى شيء بالمشاريع المتلكئه مو مشاريع مال فايخين، مثلا مو سينما ومسرح ولا مولات ولا تزلق على الجليد، لا ده يقول لك مشاريع مستشفيات ومجاري وخدمات الحياه الاساسيه. اما وين هاي المليارات؟ فتخيلوا الجواب ما حد يدري. وين راحت المبالغ؟ مشروع ماء بني سعد هذه محالة على الحكومة المركزية ومتوقفة ولا نعرف مصيرها، كون الموضوع خارج إرادتنا. أنا أعتقد أغلب المشاريع بديالة مو بس خارج إرادة الحكومة المحلية، خارج إرادة الحكومة المركزية همات، لأنه داخله بإرادة بدر، وأنا ما حددت منه بدر، منظمة شخصية القمر الله أعلم وكلنا هم نعلم. وبمناسبة بدر فنريد نبارك لأحد البدريين على تأثيث شقته من إيثن ألين ب$200,000 في طهران. مبروك، تستاهل. خليكم ويانا. اهلا بكم مرة اخرى، اهلا بكم اعزائي المشاهدين في هذا الجزء من هذه الحلقة. ضيفنا اليوم مدير فريق كتابة البشير شو، وبس اليوم هو مو جاي كأحد أعضاء البشير شو، جاي كحسين تقريبا هتعرف عليه هسه أكثر. أهلا بك حسين، شرفتنا. يا أهلا. وأريد أسأل سؤال هو هذا دائما يعني يمكن ينطرح عليك، هو ليش اسمك حسين تقريبا؟ يعني شنو المغزى من تقريبا؟ للتقريب بين وجهات النظر. مو مصدقين؟ لا مصدقين عادي. التقريب بين وجهات النظر. واحنا بالنهايه كبشر نطرح افكارنا بشكل تقريبي، يعني مو بشكل نهائي. فانا من اطرح فكره يعني تقريبا هذا الصواب. يعني مو اكيدا، ماكو نقطه. حسين تقريبا من باب انه ماكو ابيض واسود في الحياه. اي يعني مو دائما، بس هواي من المواقف يعني ما رايي ممكن تختلف وياي، ممكن ما تختلف وياي، براحتك يعني. زين، هذا الجواب مال التلفزيون، الجواب الصدق ليش؟ والله هي اسمي حسين علي. ف يعني 400% من الشعب العراقي اسمه حسين علي. صح. فتخيل تسوي بيج اسمه حسين علي، يعني هسه شو تريد منه؟ فلازم اكو فد نيك نيم الناس تعرفك. لانه تكتب اكتب دور على حسين علي، دور على حسين علي تلقى شقد. فحسين تقريبا راسا تلقاني. هاي القصه بس. اي بس لا يعني تقريب وجهات نظر ولا مو لازم اعطيها عمق للقصه، تعرف يعني مو حلو تطلع تقول انه انا والله بس دا اكتب اسم نيك نيم وكذا، فلازم تعطيها عمق دائما. فالتقوا بي بلانارتي قبل ما ادري كم سنه. قعدت اقول لهم التقريب، وان التقريب دائما لابد من التقريب وهكذا يعني. ومشت عادي؟ للاسف يعني اي هواي اشياء تمشي. يعني انت هاي تقريبا هذا المعنى فكرت بيه بعدين ورا شو اسمه لو قبل ما؟ فكرت بيه من انسالت اول مره فلبختها يعني. ومشت عادي؟ مشت اي والله. وصدقوا وقالوا قال باع ايش قد عميق. ايش قد عميق؟ انا صدق عميق بس يعني مو بهاي. انا سمعت وقالوا لي سوينا ريسيرش عليك وسوينا. اي والله كذا. اي والله كذا. بس يعني قالوا انه انت تطلع مسافات كلش طويله بالدراجه تطلع. اي انا هذا سرجت؟ لا وانت قلت لي منشور بالله. انا قلت لك اي صح انت صديقي. نشتغل سوا احنا اذا تتذكر يعني. اكو هواي من الناس ما يعرفون انه انت كنت معمم. صح. كنت شيخ. صح. شنو اللي صار وخلاك يعني انت معمم تنزع العمامه؟ مو هي تنزع العمامه يعني هي وتصير مدني خلينا نقول. اي يعني هو يسموها تفرع. اي لا هي مو نزعت العمامه، مو هيك القصه يعني. لا شنو؟ يعني لغرض الدقه والتوضيح. انا ما كنت البس عمامه الا بالدرس، يعني من اداوم بالحوزه. من انزل يعني او عدد درس
من اطلع انا بالشارع، انا ما البس عمامه اصلا. يعني الزي الحوزوي من تعممت البسه بالحوزه بس. شكرا حسين. شكرا احمد. شكرا جزيلا مشاهدينا، اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله، تصبحون على خير.